السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات ال robotique المبتدئين. واليوم غادي نتعلموا ان شاء الله واحد المنصة، واليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد المنصة رائعة اللي يمكن لك تتعلم فيها la robotique. هي من هاد المنصة هذه كتتيح لك على تعلم ثلاثة العناصر اللي كينتميو لل robotique: تعلم البرمجة والالكترونيات وحتى الرسم ثلاثي الابعاد، يعني le dessin 3 dimensionnel. غادي نجيو لهنا لجوجل، غادي نكتبو Tinkercad، غادي نختارو الاولية، يعني Tinkercad create 3D digital design with online CAD. غادي ندخلو لهنايا، غادي نتوما غادي تسجلوا، يعني سواء بالايميل ديالكم او ربما ال compte فيسبوك، يعني مسألة بسيطة ماشي شي حاجة معقدة. غادي يطلع لكم يعني السمية اللي تسجلتوا بها هنايا. هنا تلقاو ثلاثة ديال العناصر هنايا: conception 3D، circuit، code block. غنجيو لهنايا la conception 3D، يعني الا بغيتو ترسموا مثلا dessiner en 3D، نجيو لهنايا créer conception. مثلا بغينا نديسينيو، ناخدو غير مثال بسيط دابا، مثلا عندنا هاد المربع هذا، مثلا بغينا نزيدو في الارتفاع، بغينا نكبروه، مثلا يمكننا نعملو واحد la rotation هيدا، نزيدو هاد السيلندر هنا، نجيبو واحد اخر مثلا هنا. برنامج بسيط بسيط، يعني والامكانيات ديالو كبيره، يعني يمكن لك ترسم اي حاجه مثلا بغيتي انت. ولا كانت عندك l'imprimante 3D، يعني magnifique، يعني مزيان، تقدر تامبريمي اي حاجه، تقدر مثلا ترسم يعني الادوات او لا يعني الاجزاء ديال الروبوت مثلا اللي بغيتي تصنع انت، ترسمهم هنايا وتامبريموهم يعني بدون مشاكل. يعني هذه بالنسبة لهنايا، يعني كيف ما كتشوف، يعني ما ندخلوش في ال détail، يمكننا ندخلو في ال détail في الحلقات القادمة. يعني يمكن لك ترسم اي حاجة هنايا وتموديفي الا بغيتي مثلا الرسم en 3 dimensions. من بعد يمكن لنا نرجعو لهنايا نشوفو deuxième partie اللي هي ال circuit. يعني الا كنتي باغي تتعلم l'électronique، يعني ضروري، يعني بالنسبه la robotique، يعني الا ما كتعرفش l'électronique ما تقدرش تبدا في la robotique، خصك ضروري تتعلم l'électronique. يمكننا نجيو لهنايا créer un circuit. هنايا كتلقى يعني les composants كاملين اللي انت محتاج مثلا في ال simulation. نجيو لهنايا نحيدو هاد composants de base، نعملو مثلا tout، نشوفو هادو هما les composants de base، يعني اللي غتحتاج مثلا باش تعمل ال simulation ديالك: Arduino، يعني les microcontrôleurs، l'oscilloscope، ال NE 555، هادو هما les circuits، عندك les transistors، les régulateurs، اي حاجه، يعني تقريبا اي حاجه اللي محتاج يعني الانسان او المبتدئ في هذا المجال يتعلم l'électronique غيلقاه هنايا. نجيو مثلا هنايا démarreur de base، غنعملو tout. مثلا هادو ما هنايا كما كتشوفوا هنايا امثله يعني واجده les circuits اللي هما simples او banals، يعني يقدر الانسان يبدا بهم. مثلا هنايا allumage LED، يعني كيف ما كتشوفوا هنا un circuit très simple هنايا باش يعني بغيتي تاليمي يعني ال LED ديالك. هنا عندك une batterie 3 فولت و résistance، يعني résistance هنا كيف ما كنشوفوا 220 ohms. وهنا واحد LED. كتجي لهنا مثلا démarrer la simulation، ها هي. يمكن لك تموديفي حتى هاد arrêter، مثلا يمكننا نموديفيو حتى هاد ال circuit هذا، نحيدو هذا اللي بالخضر هنايا، هو يعني هي la connexion ما بين ال batterie او السلك، يعني بصفة بسيطة. نحيدوه مثلا هنايا ونجيبوه لهنا نيشان، نعملو مثلا supprimer ونجيبو هادي نيشان، نديرو هنا supprimer supprimer. هنايا démarrer. كيف ما كتشوفوا هنايا حنا حيدنا هاد la résistance، ولكن عطانا واحد ال message هنايا، يعني حتى هذا كيعاونك الا كنتي عملتي مثلا بعض الاخطاء. كاتب لك هنايا le courant qui traverse le voyant LED. 9 milliampères, tandis que le courant maximal est de 20 milliampères. يعني الا عملتي مثلا ال circuit ديالك بهذه الطريقه هذه، هاد البوله هذه غتحرق. يعني علاش؟ لان le courant يعني اللي غادي يدوز من هنايا غادي يكون كتر من ال courant اللي غتقدر تحمل هاد la LED هادي. وبزاف يعني اي circuit مثلا يعني بغيتي ديرو يمكن لك ديرو. مثلا نجيو لهنايا، بغينا مثلا مثال هنايا clignotant، circuit ديال ال Arduino، نمسحو هادو. هذا circuit يعني هي carte Arduino، يمكن لك يعني تبروغراميها. هنايا déjà راه مبروغرامية programme de base، يعني هاد ال LED هنا كيف ما كتشوفوا هنايا كي clignoter. بغيتو تشوفوا الكود تجيو لهنايا. يعني هذه منصة زعما صراحة رائعة، واللي مزيان فيها وكتسهل عليك البرمجة. يعني كاين les codes en bloc، يعني كاين les codes، يعني الا بغيتو مثلا تشوف الكود ديالك كتجي لهنايا، ها هو هنايا كاين le code، يعني ب les blocs كيسهلوا عليك المأمورية ديال البرمجة. يمكن لك يعني تحول يعني الكود ديالك حتى يعني الكود عادي كما كيبرمجوا يعني الناس اللي ربما المستوى ديالهم متقدم في البرمجة ديال الروبوتات، يمكن لك تحولوه هنايا. يعني يمكننا ندخلوا في التفاصيل في الحلقات القادمة. نحيدو من هنايا، نعملو démarrer la simulation. ها هو كيف ما كتشوفوا يعني ال LED كت clignoter. الصراحة يعني كاين مجموعة من مثلا نعملو مثلا ناخدو مثلا شي مثال هنايا آخر، مثلا ناخدو هاد المثال هذا. نحيدو هذا. مثلا هاد ال circuit هذا، مثلا ال circuit ديال un moteur alimenté par une batterie de 9 volts en série d'une photorésistance. يعني واحد الموتور مثلا يمكننا هاد الموتور هذا يمكن يدور مثلا غير ملي يكون مثلا في وسط النهار، مثلا يمكن هاد الموتور هذا يشتغل مثلا غير في النهار، في الليل ما يمكنلوش يشتغل. علاش؟ لان هاد la photorésistance ملي مثلا كيكون الظلام، كتولي مثلا bloquante، ما تخليش مثلا le courant يعني يدوز. كاين بزاف ديال les circuit ات، يمكننا مثلا ناخدو circuit اخر، انا نمسحو هذا. مثلا هذا circuit اخر مثلا ديال l'alimentation de ou programmation ديال LCD par Arduino. يعني يمكن لك تبروغرامي مثلا LCD ديالك، هنايا مكتوبة فيها hello world وفيها واحد ال compteur مثلا كي compter من 1 حتى 10. يعني كود مثلا غتلقاه هنايا، ها هو ها الكود ديالنا. يعني ها هو. يعني حنا الهدف ديالنا نوصلوا يعني كمبتدئ انت توصل لهذا المستوى هذا، يعني تحاول تكتب الكود بهذه الطريقه هذه كيف ما كتكتب في ال Arduino. هنايا يعني تعرف شنو هي void setup، تعرف شنو هي void loop، LCD set cursor. هذا هو الهدف، يعني خصك تبدا خطوه بخطوه توصل بهذا المجال او توصل لهذا المستوى هذا. ونتمنى من الله تكون عجبتكم هذه الحلقه هذه، وإلا كنتم مهتمين بوضع حلقات أو لشرح هذه المنصة أكثر، يعني نعملوا حلقات على هذه المنصة هذه، كيفاش مثلا نعملوا les circuits électroniques، كيفاش نبروغراميو les cartes Arduino في هذا ال plateforme. خليونا الرسائل ديالكم في التعليقات، ونشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله.